عليكم شباب، ربي يوفقكم. اخوان، هذا الطير الدندراوي تقريبا انا صار لي سنة ونص من جنيته، يعني ما صار لي هواي، لكن اكو فد مغزى بيه فد حلوة، يعني شفتهن بيه. يعني هسه هذني هن وبناتهن، انا عندي 4 امايات وذني بناتهن وياهن، وما شاء الله بناتهن هم يعني تكاثرن عندي، وهماتي انا انطيت من عندهن اخوتنا واصدقائنا، وعندي هماتين بالخانة من عندهن، يعني ما شاء الله يتكاثر حلو بساعة يتكاثر. بعد شغله بي حلوة اخوان، ما عندهن العدائيه. والله يا اخوان هذا شفته، العدائيه ما موجودة. يعني شنو العدائيه؟ يعني بيناتهن وحده تملخ الثانية. شايفيها عندي انا، عندي دجاج، يعني انا مو اليوم والبارحه بالدجاج، عنده نوع ما اعرف وليف ويا الدجاج الباقي زين، ما عنده اذيه، يعني ما يحب واحد ينهش بالثاني وواحد ياكل بالثاني، ما عندنا هاي الا القليل، يعني فترة زمن قليله يتعود شيء على شيء. فهذا الدجاج انا صراحة شفت عليه والله العظيم، يعني لكوني اراقب دائما، اراقب الحالات اللي تصير عندي، اخاف اقول حاله هستيريه او حاله مثلا اسيطر عليها. فهذا الدجاج ما شفت عليه هذا الشيء ابد. يعني ذني هسه هن وبناتهن، طلعت بناتهن قريب. هاي كركه، هاي كركه، هاي خبلتني، هاي ما تقبل تقوم. انا صراحة ما اكرك او اخرها عن الكرك. فشفت عليه الفه هذا الحيوان، هدوء هدوء ما شاء الله تبارك الله. تحياتنا لكم شباب، ربي يوفقكم.